السلام عليكم، معكم أمير أكلو. إن شاء الله كاع راكم بيان، إن شاء الله راكم كاع بخير. إن شاء الله ماهيش بزاف سخانة عندكم. باسكو أنا قتلتني سخانة صراحة، مي بون. راكو تشوفو رانا مع لا بريباراسيون تاع التورنوا، رانا نخدمو، رانا نوجدو لكم التورنوا هذا إن شاء الله باش يجوز بيان، إن شاء الله كاع نكونو فرحانين، إن شاء الله يخرج في لي ميور كونديسيون بوسيبل. رانا نسهرو عليه التورنوا هذا. بون، واش كنت حابب نقول لكم، كيما راكم تشوفوا هذه لاباج اوفيسيال تاع فيبا باسكيتبول، كيما راكم تشوفوا لهنا فيبا باسكيتبول 3x3 بلاي، اسمها سي لاباج اوفيسيال تاع تورنوا 3 كونتر 3 تاع فيبا. حتى لهنا توت بون، صح تساهل. بون لي تورنوا راح نديرهم من وراح راح يكونوا كاع ريبرتوري. واش معناتها يكونوا ريبرتوري؟ معناتها راح يكونوا اوفيسيالمون معروفين بهم باغ فيبا. سما فيبا على بالهم باللي حنا لاتليتيك كلوب دالجي انا نورغانيزيو ان تورنوا في الجي. وشنو هي الفايده تاع هادشي؟ فراح نكريو ان بروفيل حنايا اون طونك اورغانيزاتور، و شاك جوار لازم يكريي ان بروفيل باش يقدر يبارتيسيبي لهذا التورنوا. وشنو هي الفايده تاع هذا التورنوا؟ فيبا يعطيهم الصحة على كل حال. كي تورغانيزي ان تورنوا 3 كونتر 3، لي بارتيسيبون ينسكريفيو راح يربحو دي بوان. هادوك لي بوان على حساب شحال يكوموليو، كي تلحق ان سارتان سوم تاع لي بوان، باغ اكزومبل اذا لحقت على باليش 2000 3000 4000 5000 بوان، يبعثوا لهم من ريكompense annuelle par rapport les points اللي داوهم. pour le moment كان un seul tournoi، mais ان شاء الله يكون plusieurs tournois، بالك راح يكونوا بزاف لي tournois من وراح. سما يقدر une personne تقدر récupérer plusieurs points في une seule saison. هذه هي الفائدة تاعها. حاجة واحدة أخرى، لا ميزون باج تاعها انا تعجبني. بون في باسي بروفيسيونال بلا ما نقول لكم. سما دوكا كي تنسكريفيو وكي تدخلوا راح يخرجوا لكم شغل كيما ديروا كوب دو موند، يخرجوا لكم لي زيكيب كدايا اسماواتهم لي جوار، الكلاسمون، شكون طلع شكون ما طلعش، البوان فيراج، يخرجوا لكم شغل تقدروا تكليكيو على كاع لي زيكيب تشوفوا. اسمها حاجه نقيه. راكم تعرفوا في الناس كاين ناس خارجين باش يديروا هادشي. بون، حبيت نوريكم برك كيفاش نديرو لانسكريبسيون تاع هاد، باش نديرو لانسكريبسيون في السيت هدايا. واش كاين؟ فوالا نديرو لانسكريبسيون في السيت هذا. تم تاخد فريمون 2 مينوت. بون اني هدرت بوندون 3 دقائق دوكا، مي لو كان ندير لانسكريبسيون تاخد ماكسيموم تاخد دقيقه. دوك شوفوا تلحق 3 مينوت نبدا ديريكت. هيا روحو بدينا. نجي لهنايا تعبزو على سينغ اب، معناتها كريا نوفو كونت. moi dit comme signe up to FIBA 33. ok. نجي هنا جونغ نتخيلو مالا في الفان رجال يخرجوا مال وفم نسا يخرجوا مال. ديرو دات دانيفرسار، ديرو لو 5 جويي. 5 جويي شنو؟ 1962. هايا فوالا 62. تاك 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 62 62 62. هايليك تاك. نفوت تعملوا لا دات تاعكم، يجيكم لهنا بانا اسمي امير، مي تقدروا نديرو زعما باغ اكزومبل كونت تاع الكلوب. يجيك هكا تاك كلوب الجي، هذا تاع الكونت وما تكتبوا اسماواتكم. ناسيوناليتي الجيريا، ما نديروش البانيا بالكو، لازم نديرو الجيريا. فان لي البانيا ندير البانيا. ومن بعد وين تسكنوا في، تكتبوا لادريس تاعكم، ديروا برك الجي كوم سا سوفي. الجي يخرجوا لكم بزاف لي الجي. ما كان الجي سونت، كان الجي الاخر بصح ماذا بكم برك خيروا الجي تاع الجزائر، باسكو كاين الجي تاع ماريكان. اون سي جامي، ماكش على بالكم كان الجي في واشنطن، كاين الجي في اوهيو، كاين الجي في ما باش في ميامي غير، مي كاين الجي بزاف، كان بزاف لي الجي في ماريكان يحبونا. تحطوا لادريس ميل تاعكم، حطوا نيميرو التليفون تاعكم، ديروا لانديكاتيف برك بلس 213 مع الاول، تحطوا المود باس تاعكم وديروا اكسبت وتبعتو ستينغ. كي تبعتو يلحق لكم نورمالمون هذا الميل. هذا الميل باش يقول لك هاي امير، صحة امير راكم بخير الحمد لله صافا لابا. تروحوا لتحت قاعدتك هدايا، راك تشوفوا هدايا كليك هير تو فيريفاي ماي ميل ادريس. كي تكليكيو عليها يتاكتيفا اوفيسيالمون الكونت تاعكم. كي تاكتيفا تقدروا تعاودوا تولوا لهنايا، تكتبوا لادريس ميل تاعكم، تكتبوا المود باس تاعكم وديروا سو كونيكتي. قلت شحال خدات لي؟
لا كومام خدات لي 2 دقايق، معليش 2 دقايق صحيح. اني كونيكتيت بالكونت تاع لاسوسياسيون اسمها لايت اورغانيزي اسمها اتليتيك كلوب دالجي. الاتليتيك كلوب دالجي تحبوا نتوما تحديروا هنا كاين لي بلاير تقدروا تدخلوا تشوفوا شكون هما لي بلاير اللي راهم ديجا في الجزائر، ديروا الجي زعما تشوفوا كاع لي جوار اللي ils ont participé في دي tournois 3 internationaux ont été inscrits لهنايا. هادوما سي دي بيرسون تشوفوا عندهم دي بوان ديالنا 9000 بوان دي ليديا سايدي باش شكون هادي مي ابارامون الا بارتيسيبي في ان تورنوا عندها 9000 بوان، هي الكلاسه الاولى في الجزائر باسكو سورمون لا بارتيسيبي في بليزيور تورنوا. واش كاين كارا اوكين ايدي شكون هادوما مي ابارامون سي كارا هذا بون طفل، هذا طفل راك تشوف هنا كاين طفل طفله. بريف عامليك لي جوار لي سون ريبرتوريي من الجزائر. كاين عباد اللي عندهم مازال ما عندهمش لي بوان تشوفوا باسكو مازال ما بارتيسيباش في اوكان تورنوا. هادي هي حاجه. نعاودو نولو تاك نجو هنا ايفنت. كي تشوفوا لي ايفنت تكتبوا برك الجيريا باش تشوفوا بلي حاجه شابه ليكيب. الجيريا لي كوشيتيكم ارجست اوبن ناو التورنوا تاعنا، مرحبا بكم. انسكريفيو اكتيفي، ما بقاوش بزاف لي بلاص، غير اكتيفيو باسكو الناس اي بزاف تعيط، الناس بزاف ديبوزي. دونك هاوليك سي انا هنا في الجي، يعطيك لادريس تاع المول، يعطيك لادريس تاع ستاد. دوكا راهي غير هاد الحاجه ديسپونيبل، تقدر تشوف غير هاد الحاجه مي هايليك اوبن بلس 17 و U17 هايليك اوفرفيو. تقدروش بور لو مومون تقدروا تشوفوا والو داخل فيها باسكو مازال ما دخلناش لي تيم. بصح دوكا كي نتوما تانسكريفيو ندخلوا لي تيم ويخرجوا لكم لي تيم بلي نوم بكلش، ويخرجوا لكم هنا البلانينغ وقتاش يلعبوا شكون يلعب. بون دوك ماناش حاطينه باسكو مازال ما حطيناش، حتى وين نشدو كاع لي زيكيب نحطوه ونبوبليوه. سما تولوا تجو تدخلوا لهنا، ما تدخلوا في لاباج ولا تدخلوا لهنا طاك تشيكيو وتشوفوا كلش هكذايا. فاصون في لاباج نحطوا لي ريزولطا الاولين ومن بعد تيك نديروا لا ميزاجور لهنا. لا ميزاجور تكون 20 entre 12 et 24 heures plus tard تكون sur le site. هي تكون ديجا sur la page ومن بعد تكون sur le site. تجوا لهنايا فيزيت باج ايفن، تخرجوا وين تخرجوا في لاباج تاعكم. مرحبا بكم كاع يتيك ارواحوا تنسكريبي في تونو. بون نعاودو نولو وين كنا هنايا. دونك مادا هاد لا باساج تاع الانسكريبسيون في فيبا 3.3 الي اوبليغاتوار باش كاع الناس يقدروا يدخلوا باش نريبرتوريوهم باش تكون حاجه نقيه. على بالي سا با برون 2 مينوت بار بيرسون مي حنا مع ذيك راح تساعدنا بزاف اون بليس دو لا كونفيرماسيون تاع الدوسيات اللي راح نشدوهم بار بيس ما راح ديبوزيوهم عند النيميرو هذاك اريدو اللي هو عيسى، ولا نيميرو جيزي اللي هو سعيد. يريسيفيوكم في ساندي تروحو ديبوزيو دوسي. رانا لو 8 بقى التورنوا 9 جور و لي انسكريبسيون بقى لهم 5 ايام. سما يا خاوتي اللي راهم اكتيفي انا نقول لكم ما بقاش بزاف لي بلاص. دوك واش عندي الحساب اكزاكتومون مي نورمالمون من سبورت نشوف شنو اليوم نورمالمون من الحد ابارام ماشي الحد واقيلا خميس كاين بزاف راح يديبوزيو غدوه والحد الصباح. تسمى لي لا واش فيها العطاء غير اكتيفي باسكو ما كاينش بزاف فلايص ليكيب. كاين البنات حطوا دوسيات كسما اذا سي فوز دي فيكم حابين تحطوا دوسيات باش تبارتيسيبيو سما سي فور بروبابل كي هاد لاني يكون ان تورنوا فيه. اذا ما كانش نعاودو نرجعو لكم دوسيات و نبوسي با بروبليم كاع يتيك. اذا كاين وزالي بارتيسيبي نديرو سيكسيون في تاني. سما هنايا كي تدخلوا تصيبوا كاتيجوري open plus 17 ans U17 و تصيبوا women open women. اوكي فوالا يعطيكم الصحة و انا نستناو فيكم ان شاء الله لو 17 اوت. ان شاء الله تكونوا عاشي وان شاء الله صافا بيان سباسي. السلام عليكم.